الاخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ الامور مزيانه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عندي غير واحد المسالة بغيت نبارطاجيها معاكم. الموضوع ديالي يعني الجزائر والمغرب في السوشيال ميديا. والله العظيم الا وصلنا حاله يرثى لها، اقسم بالله العلي العظيم. فيسبوك، يوتيوب، جزائريين كيسبوا المغاربه، مغاربة كيسبوا جزائريين، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ولكن باذن الله غادي اليوم غادي تشوفوا شي حاجة اللي هي يعني غنسالي لكم هادشي كامل باذن الله. انا مواطن جزائري ومقيم في المملكة المغربية والحمد لله. عندكم تقولوا كيدو مغربي راه مغربي، وقال هاد الدارجة خديناها شوفوا الحمد لله. انا نوريكم واحد الحاجة، هذا راه passeport ديالي، هذا راه passeport algérien، بلاتي نحلو. هذا راه passeport algérien، قراو مزيان. من هذا المنبر كنقول لكم الصحراء مغربية، والصحراء مغربية، والصحراء مغربية، وغتبقى دائما مغربية، حيتاش انا جزائري حر، انا ماشي ولد فرنسا. يلا السلام عليكم.